السنة خلصت خلاص. كانت سنة غريبة عشنا فيها تجارب أول مرة نعيشها في حياتنا. كان فيها لحظات صعبة، لحظات إحباط، الطريق ما كانش واضح، كنا بنحاول، حبينا، انبسطنا، تعبنا وقلبنا اتكسر، ورجعنا للطبيعة علشان نفوق تاني. حاولنا نطلع وساعات كنا بنقع، السنة اللي جاية هتكون مختلفة. هنحاول تاني، هنتعلم حاجات جديدة، هنسافر، هنركز في اللي بنحبه، هنقرب خطوة من حلمنا. هنخرج من كومفورت زون، هنحب كل اللي حوالينا ونقدر كل لحظة معاهم، هنقضي كل دقيقة أكنها آخر دقيقة في حياتنا، هننط من على الكنبة، هنطير، هنقرب خطوة لحلمنا، السنة اللي جاية مش هتكون سهلة، بس هتكون حياة جامدة جامدة. عاش يا عمور، عاش يا بطل، هذه البطولة.